عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، سيدنا، سيدنا، عاش الملك. السلام عليكم. انا جيت اليوم لهذه الوقفة الاحتجاجية السلمية كنوب على بنتي اللي خدات في هاد الشقق ديال السعادة من 2019، وهي مسبقة 12 مليون ونص، 12 مليون ونص 5 سنين دابا. يعني كون خدات في شي projet اخر ولا داك الفليسات خدماتهم ودارت بهم شي حاجة كون راه عطاو الثمار ديالهم. بنتي حتى هي عاد باديه في الحياة، وانا اللي كنت سببها باش قلت ليها سبقي في هذا، انا بقى في الحال دابا، سبقي في هاد الديور. فما هاد الناس راه ماشي 10 المليون و12 و14 حاطينها باش يجيو يصدقوا على السعادة. التزموا معنا 5 سنين هادي، واخا يكونوا ما شنو غادي يبنيو فيهم. راه عرفتوا الشقق الاقتصادية كي دايرين على قد الحال. يعني الا كان عندهم شي problème مع المقاول يجيبوا مقاول اخر. تخيلوا بين عشية وضحاها هزوا ال matériel، حيدوا البناية، صافي بقينا حنا في خبر. كنعيطوا لدار البيضاء la direction، كيقول لك سيروا l'agence. كنجيو l'agence aucune réponse، aucune idée، كيقول لك بحالنا بحالكم، بحالنا بحالكم. هادشي لا يعقل، وراه ما يبغيه لا ربي ولا حتى شي حد. وكنتمنى السلطات تحرك باش هاد الناس تعطيو عبره لناس اخرين، لان هادشي ديال الملك راه ولا la mode. كتسبق 5 المليون، 6 7 8، كتمشي وكتخلي الناس في خبر كان. لا، c'est pas normal. كنتمنى ان شاء الله هاد الوقفة هادي تعطي الثمار ديالها ويعطيونا الجواب ديالنا على الشقق اللي مسبقين فيهم. c'est pas normal. انا قلت لكم بنتي مسبقة 12 المليون ونص، كاين اللي مسبق 18، كاين اللي مسبق 10، كاين اللي مسبق ما نعرفش، نسبق غير مليون. واخا نكونوا مسبقين غير مليون راها فلوس، ماشي نسبقوا نجيو نعطيو لواحد ال promoteur اللي غبر aucune idée. راه كانوا صيفطوا لنا هذه سنة، توصلنا بواحد الرسائل من عندهم بانهم كيلتزموا، صيفطوا une partie كيلتزموا باش غيعطيونا في 2024. دابا 2024 مشات، 2025 عاوتاني صيفطوا واحد la lettre comme quoi راه داك هاد العام غادي يعطيونا الشقق. فين ال projet؟ خاوي ما فيه والو، البناية مشاو، ال matériel ما كاينش. حنا بغينا une réponse تكون affirmative، ماشي نبقاو جالسين حنا. انا بنتي ما شاطاش عليها 12 المليون ونص باش تحطها لهاد ال promoteur وما يعطيهاش الدار ديالها. بغينا الشقق ديالنا. دابا قال لك اللي بغى فلوس نعطيوهم ليه. لا، بغينا الشقق ديالنا، بغينا الشقق ديالنا حنايا، ما بغيناش الفلوس. لان من 2019 كون كانوا تبناو بعناهم غنبيعوهم ب 50. بغينا الشقق ديالنا. كاين الناس اللي كاري، كاين الناس اللي جالس مع la famille ديالو. une fois كانوا عطاونا ديك la promesse ديال 2024 ناخذوهم، الناس راه طلقوا الرهن، الناس راه طلقوا الكرا ديالهم ومشاو جلسوا مع la famille. واحد الناس راه ساكنين في ال garage. c'est pas normal. بغينا الشقق ديالنا، ولا غادي نديروا وقفه احتجاجية اكبر من هذه واكبر من هذه حتى توصل السلطات العليا ان شاء الله. استاذه فاطمة الزهراء انها تدخل. الكلمة ديالنا هي تكلمه اختي، بغينا الشقق ديالنا، ما بغيناش حتى فلوسنا، ما بغيناهمش، بغينا الشقق ديالنا، بغينا les appartements. normalement ما قطعتك استاذه، خصهم يعطونا les appartements ديالنا plus تعويض. زائد تعويض، اضعف الايمان يديروا لينا ال notaire فابور ويطلبوا منا المسامحة. minimum. نهار اللي غادي يبنيهم de vrai يعطيونا الشقق ديالنا زائد تعويض، اضعف الايمان notaire gratuit، ويا ربي ونسمحوا لهم. 2019، ايوا حسبها 2019، هذه la sixième année، هذه السنة السادسه. الناس عايشين غير في الكرا، الناس كيكريو ما الكرا، والناس جالسين في كراج، والناس جالسة مع عكوزتها ومع جدها ومع، باش حنا ما ناخذوش les appartements ديالنا. c'est pas normal. كنتمنى هاد الوقفة توصل للسلطات. راه ما جيناش كثر لان الناس خدامين، الناس عندهم وليد. انا مريضه وجيت، انا مريضه وعندي rendez-vous مع 4 وجيت باش ننوب على بنتي اللي ضاعت في 12 مليون ونص ديالها وهي ماشي في استطاعتها. حشومه، الناس راه دافعين فلوسهم وكاريين. المشكلة دابا عطا ديك la traite وكاري، c'est pas normal. بغينا فلوسنا. نداء للسي المسؤول، ال promoteur والناس المسؤولين والسيد الوالي والسيدة العمدة والسيدة وزيره الاسكان السيدة المنصوري، ان شاء الله تتدخل لينا، حيت ما بغيناش حنا نقولوا سيدنا لان داكشي la voie hiérarchique. عاش سيدنا، ولكن. بغينا نبداو بالسيد القائد والسيد العامل والسيد وزير الاسكان، السيد وزير الاسكان، وديك الساعة sinon غادي ندوزو عند سيدنا direct. نتمنوا ان شاء الله تكون اذن صاغيه لهذه الوقفة هذه، حيت سلميه، وقفه سلمية ما فيها لا حتى شي حاجه. ها الناس ها هما، كاين اللي ما جاش parce que مشغول، mais حنا جينا كنوبوا على les autres. وشكرا حيت جيتو كتساندونا، شكرا.